قال لك القرايب نوعين، نوع احنا ما بنتكلمش معاهم ونوع هم ما بيتكلموش معانا، وده غالبا لان يا احنا مش على هواهم يا هم مش على هوانا. خلينا نقف وقفه كده مع بعض ونفهم الفول ونرجع خطوه لورا قبل بدايه هذا الكلام. معروف ان في اي عزومه تجمع عائلي لازم يبداوا بالتحيه والسلام، وايه اخبار الدنيا معاكم وعيالكم عاملين ايه في العلام. وفي خلال القعده دي هتلاحظ مجموعه انواع من القرايب لا يمكن اي عزومه تخلو منهم سواء اعداء او حبايب. واكتر نوع ممكن يشد انتباهك وانت قاعد على السفره هي القريبه اللي ماسكه كيس اسود وعماله تحط فيه انواع الاكل وكانها بترمي في حفره، اللي قايمه كده بدور المدير العام لبنك الطعام، وتلاقيها عماله تلم في الاكل اللي فاضل الناشف والسائل، السخن والساقع، الاخضر واليابس، عليها عمايل، وانت بتشوفها تقول يا رب سلم وهاتها جمايل. وفي الاخر تعمل طبق كبير لحماده يا حبيبي اللي ما جاش معاها وزمانه جاع، وبتبقى متاثره قوي وهي بترص الطبق عشان حماده يا قلب امه وبتاع، وعماله تعمل له في علب عشان لما تروح هي اللي باكله ملزوم. وطبعا هي ما طبختش لانها كانت عند قرايبها معزوم. الملفت للنظر بقى ان حماده ده عمرنا في اي عزومه معاها ما شفناه، من اول ما عرفناها ودايما يا حبيبي ما بيجيش معاها لسبب ما. يا حبيبي يا حماده شخصيه اسطوريه بزياده، لدرجه ان احنا بنشك في وجوده من الاصل. الحمد لله ببقى رايح العزومه واخد معايا لطولة البال المصري. بتلاقي في العزومه دي كمان كونان قريبك اللي بيحقق واللي بيبدا يسالك عن الحاضر والماضي والمستقبل ويدقق ويبص لك كده وعينه فيك بتمقق ويقول لك مش هتشتغل كده بدل ما انت قاعد يا حبيبي؟ تقول له ما انا اشتغلت يا عم ومحاسب ضريبي. يقول لك طب ايه مش هتترقى طالما انت شغال؟ تقول له ما انا اترقيت يا عم من يومين وربنا صلح الحال. طب مش ناوي تعمل دراسات عليا قبل الزمن منك ما يعدي؟ يا عم الخميس اللي جاي هناقش الدكتوراه في اصلاح وضع العالم المادي. يسيبك في حالك كده ويتلم؟ لا، لازم تحس انه بسببك شايل الهم. يقول لك طب مش ناوي تخطب بقى يا عديم الدم؟ اتجوزت يا عم ومعايا ولد وبنت على فكره، وبسببك وجودي معاهم هيصبح ذكرى. مهما عملت لازم يحسسك بالتقصير والفشل، محبط جدا، وبالرغم من انه كوى فيك وغسل الا ان دمه يلطش وزي العسل. وهتلاقيه هو اصلا ما كملش تعليم ومن شغله مرفوض، والديانه بيطردوه من كتر ما اداهم وعود، ومراته رافعه عليه قضيه طلاق ونفقه، وجاي قال يحسسك انك فاشل وهو شاعر عليك بالشفقه. هتلاقي كمان في العزومه قريبك اللي بقاله 20 سنه في امريكا مهاجر، الا ربنا كرمه بعد ما كان في الخساره بيتاجر. هتلاقيه جاي الاجازه اللذيذه وناوي يقعد معاكم فتره وجيزه، لان مراته الامريكانيه اجازتها عزيزه، وده بقى بيقضي اجازاته اما في شرم او في العلمين الجديده، ووشه تلاقيه مورم قال يعني دليل على الطرف والعيشه السعيده، وتلاقيه عمال يتكلم عربي مكسر ما تفهمش منه جمله مفيده، وهداياه بقى غير منطقيه ولا معقوله، بسببها العيله بتبقى طول الاجازه منه مقفوله. يعني مثلا تلاقيه جايب لباباك طقم ركوب خيل مع العصايه، وجايب لمامتك مايو صغير ويقول لها ده معمول لك وصايه، وانت عندك 30 سنه وجايب لك عربيه حمراء بالزنبلك حكايه. ده بقى قبل ما بيجي بتبقوا واخدين مسكنات عشان ما تعملوش معاه جنايه. كمان عندك مرات خالك الحريصه كالعاده، مدام نظيفه طب وزاده، اللي هي منظمه ومرتبه بزياده وقهوتها دايما ساده، فله في نفسها قوي وقرفانه قوي وعندها عربيه لاده، دي اللي بتسلم عليكم بطرف صوابعها وتطلب بعدها معقم من الداده، بعد ما تبوسوها قدامكم تمسح البوسه، ولو عيل صغير بالغلط بس هتبقى ليله سودا وحوسه، نسيت ان ابوها كان بياع بتنجان في السوق وكوسه. وطبعا النضاره، الموبايل، المفاتيح لازم تمسكهم بمنديل، تقولش قاتلين قتيل وهتعمل لهم تحليل او هتاخدهم ترفع من عليهم البصمات، هي كده من كل حاجه بتحتار. كمان في قلب العزومه بتلاقي الاتنين ستات قرايبه، ودول بقى بتيجي العزومه عشانهم واعز حبايبك، وما تتمناش جزء من مزاجهم يكون فايتك وسايبك. دول بقى في كل عزومه متنافسين شداد، وبيعلوا على بعض في التنافس والعناد، ودايما بيحولوا كل لقاء بينهم لساحه مزاج. وده لما واحده تبدا تقول مش تباركوا الهند على الثانويه الحمد لله نجحت وجابت 90%، التانية تبارك وتسكت ابدا، لازم تقوم بالواجب، تلاقيها بترد وتقول لها مع رفعت حاجب من الحواجب مبروك يا قلبي، وعمر ابني نجح وجاب 93% كمان، تقول لها ما هي هند 95% بدرجه المستوى الرفيع في الامتحان، وازيدك من الشعر بيت انها اتخطبت لشاب جنان، ربنا يتمم بخير كده من تحت السنان. وعمر ابني كتب كتابه الاسبوع اللي فات على زميلته حنان بعد ما استلم جايزه التفوق من مديره مدرسته مدام عايده. طب هند عملت عمليه ازاي ده؟ وعمر عمل قلب مفتوح مفيش فايده، المزاد ولع والنار قايده. ايه يا جماعه في ايه؟ بتعلوا على بعض بافوره كده ليه؟
بتوع برامج المسابقات الله يسامحهم كانوا دماغهم ومسحوا عقلهم وغيروا ملامحهم. طبعا ما تقدرش العزومه تعدي من غير قريبك الكسري البروتة، وده اللي دايما بتلاقيه قاعد مجعوس على الكرسي وعنده زغطه، او تلاقيه نايم على الكنبه على جنبه الشمال ومش لاقي اللي يعدله بعد الونش ما جابوا الصلاه ونزله. ده بقى اللي يشوفه معدي من قدامه يبهدله، ويعني يا ويلك لو عديت من قدامه وعينه جت في عينك دايركت كده، ازيك يا حبيبي ما بشوفكش من زمان فينك، وهوب لازم وحتما ولابد يقفش فيك ويطلب طلب رخم وهايف في نفس الوقت، بس هو بيرازيه. تلاقيه بيقول لك هدى حبيبي بالله وانت على وضعك كده صب لي كوبايه شاي وهات ليمونه معاه وسكينه يا ابن اللذينه. تجيب له اللي طلبه تلاقيه بيكلمك بنبره صوت حزينه، يقول لك معلش يا حوده وانت لسه بنشاطك خد مفاتيح العربيه وبلاش تطلع من الباب اطلع من البلكونه دي، وخلي بالك المفتاح الصغير ده مالكش دعوه بيه. ليه؟ لان المفتاح الكبير هو اللي بيفتح بس ما تقساش عليه. وبالمره بص على العجله الورانيه اليمين هتلاقيها نايمه لان جه فيها مسمار طويل وتخين. افتح الشنطه وطلع الكوريك والاستبن التاني، والكوريك بالكهرباء عشان ما تفضلش تعاني. غير الفرده التانيه ورجع الكوريك والفرده في الشنطه، مش هتاخد معاك ثواني. بس قبل ما تطلع هات لي ريموت التكييف والتلفزيون والريسيفر والكاسيت هنا في مكاني. وانت بتشوف لي الريموتات بس شوف لي معاهم ترابيزه وطفايه، اعتقد هتلاقيها في المطبخ وانت هناك بالمره سلك للحوض الصفايه، وتعالى كده عدلني بقى ايدك معايا. المشكلة مش في اللي بيحصل ولا هنا خالص، ولا لانك ساعة ما بتشوف قريبك ده من المكان بتروح مالص. المشكلة في باباك واللي هيعاتبك عليه لما تلاقيه في قعدة عتاب معاك بيقول لك ما بتسألش على عمك فلان ليه؟ ما هو من عمايله يا بابا، ده انا لو قلت له ازيك هيبعتني الصعيد، اجيب له من هناك قصب و10 نقاط حمر من النوع السعيد. يا باي ده ما عندوش دم البعيد. في بقى كمان العم او الخال ضياء بتاع مسلسل الوصية لو تفتكروه، ده بقى الدنيا غامقة معاه على الاخر واسود بس مفيش كروه، ووظيفته يكرهك في الايام اللي انت عايشها وندم كل اللي شروه. ما عندوش يما ارحمين يا رب تكون امه او ابوه. تقول له مثلا يا عم كلنا الاسبوع اللي جاي طالعين رحله ما تيجي معانا، يبص لك بقاسه كده ويقول لك رحله ايه دي يا ابني اللي هتستنانا؟ هو انت ضامن تعيش لبكره؟ ما يمكن وجودك معانا بعد دقيقه يبقى ذكرى. ولما تساله تشرب ايه يقول لك يا ريت قهوه ساده وطعمها مر بمراره الايام اللي ما شفناش فيها حاجه تسر. كل واحد يا ابني يشيل شيلته وهو حر. خلاص يا عم افرح بقى، ده فرح سعيد ابن عمنا بكره ولازم تحضروا. احضروا؟ هو انتوا ايه في الموت مش بتفكروا؟ ولا فاكرين على عذابكم في الاخره هتقدروا؟ ما تعرفش ليه مصر ياخدك على منطقه الموت كانه بينه وبينك طار، شخصيه كئيبه وغامقه ليل ونهار. وفي كمان قريبك بتاع روتانا زمان، ده بقى 24 ساعه احباط من تحت البار، عايش في زمن بتاعه هو بس ودايما عامل لك احباط. تقول له مثلا قريبنا خد الوشاح الاخضر في الحفاظ على البيئه، يقول لك ياه هو اللي انتوا بتشوفوها دي اسمها بيئه؟ يا ابني انتوا غايب عنكم الحقيقه، ولا الوشاح اللي استلموا ده وشاح، ولا الاخضر ده اخضر؟ طب كل ده ماشي، انما الاخضر كمان كان ايه؟ حضرتك ده لون هيتغير بمرور الزمن ليه؟ هو عاوز يحبطك وخلاص ويبقى عمل اللي عليه. تلاقيه يقول لك ده انا وانا في سنك كسبت 5 وشاحات في بطوله واحده زمان، ايام ما كانت بطولاتنا بتهتم بالانسان وليها مكان وعنوان. اهو اي هري عشان شخصيته تاخد في القعده وضعها ومجالها. وبغض النظر عن كلمه وشاحات اللي هو قالها واللغه العربيه اللي هو قتلها، اللي واضح انه ما يعرفش كلمه بيئه في الحقيقه، بس هو مصدق نفسه جدا وعايش حياته، والقعده هتكون زي الفل لو نقطنا بسكات. تقول له الناس دلوقتي في الفضاء وطلعوا المريخ يا عم، يقول لك ياه هو ده فضاء ولا المريخ اللي انتوا هتشوفوه ده مريخ ولا هواه كان حد شمه؟ اسكت يا ابني سيب كل واحد في همه. زمان ما كنتش ترضى تسيب واحد سايح في دمه. فين الحاجات الحلوه دي بتاعت زمان يا تعبان؟ مفيش. تجيبه كده تجيله كده، هو روتانا زمان. خلاص بقى نسيبنا من قريبنا ده ونتكلم جد. فعلا اللي ملوش خير في اهله ملوش خير في حد. اهلنا وهنحبهم مهما كانوا او عملوا اشياء غريبه، هنحبهم كده زي ما هم، هنحبهم حتى بامراضهم العجيبه. يعني تقول لها يا ماما تقول لك جاك موت، طب بلاش يا ماما يا بابا جاك بوت. طيب يا عم عمل دبل، يا خالو اتخلخلت دروسه. تخيل حالتك وانت خارج من عزومه القرايب وشكلك هيبقى ايه قدام الحبايب، وانت عندك موت وبو وعمل دبل ومتخلخله دروسه. مش ناقص غير يلعبوا لك في ساعتك البيولوجيه ويكسروا تروسه. بس في الاخر قرايبنا وبنحبهم وبنحب تقولهم وخفه دمهم، وربنا ينجينا من سمهم. كده انا خلصت اللي عندي. عاوزين حاجه تاني؟ شرفتوني ونورتوني في دكاني، وما تنسوش الاشتراك في القناه والشير، وفي فيديو جديد ان شاء الله اشوفكم على خير.